المكيف صار فيه التماس. شوت في الكهرباء في الوصلة. شوف التوصيلة شلون. هاي الكونتاكتور، كونتاكت قهوة لصق بين الارت واللاين، وسوى التماس في المكيف وصلت الكهرباء. فلما تركب واحد ثاني يكون التيته عدل عشان يتوصل كهرباء، لا يصير التماس ولا يصير يسحب كهرباء لود زيادة. واصلة. ولما بتواصله يفضل نخلي كل واحد بروحه عشان لا يتلاصقون مع بعض ويصير لود، كل واحد مسافة بين الثاني يفرق، لاين ونيوترال والارت. فأحسن طريقة انه يكون بعدناهم عن بعض علشان لا يصير لود عليهم ويحترق. هاك سوي ذي بعد. ايوه. بركب لك كونكت لازم يكون النوع، لا يركب لك رديء او سوء التخزين. هذه تشوفها سوء التخزين، تحركه كذي ويتكسر في يدك كأنه بستوق. فلازم يكون مرن، يكون مرن. شوفه هذه طبعا. ايوه. هاي من نوع عشان تفصل كل واحد بروحه ويخليه يكون يستحمل كهرباء وتتيت عليه قد ما تقدر علشان ياخذ كهرباء عدل وما يصير لوز. هاي اللاين خليناه بعيد عنهم، باقي الارض بعد بعيد عنهم، والنيوترال عقبهم. تيت عليه فول تايت. ايوه. بعد فوقه. ايوه. وهذه النيوترال حطينا باقي الارض نواصله. ايوه. ركب. أيوة. الترمينال الثاني بعد تيت عليه. ايوه. تمام. ركبنا التيب عليهم عشان يصير عازل. إضافة الحين بنشوف نشغل المكيف. الحمد لله اشتغل. ايوه. انتظار شوي. ايوه. خلي يشتغل الكمبريسر. ركب خلاص ركب الكواب. وهذه ركب اشتغل.